فرض الصف على السكر 5 كيلو لكل مواطن. نتمنى الفوضى على 2 كيلو سكر يعني. اللويز ما كل واحد يهز sachet. وني جبته 2690. لحظة لحظة لحظة. يا مرا يا مرا يا ربي لا شيء مباشر من عزيز. كاين اللي باش يخلص في sachet وخل تعدي. كانت الماكينة ما تعديش، تعدي كان ب2 كيلو. ايه يعطيك sachet تعدي وتعدي، علاش تعطي؟ شوف عرض خيالي. ايه اللي بيتعدي. والله.